السلام عليكم. ما ادري يا ابن الحرام ماخذ الجدريه مالي مال الاكل، ولك ما تستحي، هذا مكان العزيز طايح لا على شرفك. ايه والله، ولك ما تستحي بكت الجدريه. والله بالليل قبل مطعم اسيا، انا رايح على البصرة بس هذا الشيء يسمونه اكو مطعم عالم كان طابق غادي، انا وقفت طبقت غادي وما اتريق والله العظيم. هسه طبقت قلت خلي اتغدى، وانا محمل اليوم جمعه ما عندي تفريغ، قال لي على باكر تفريغك. محمل شيش، ولك ليش ولك ما تستحي بكت الجدريه؟ سم على قلبك ان شاء الله. هسه كان اخذت شوية وعفت الباقي، مو اخذت الجدريه وياه. ولك ما تستحي، ولك فوق هذا حتى امي راح تحكي علي، تقول لي الجدريه ليش راح؟ هسه الاكل راح، الجدريه ليش؟ من سم بقلبك. هسه شاكل اني؟ نعلى على والديك.